السلام، كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. مرحبا بكم عندي في القناه. كيف ما كنوعدكم ديما كنجيب لكم مواضيع مهمه حول الصحه او حول الجمال. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على موضوع اللي تيعانيو منه بزاف السيدات، وهو سرطان الثدي. حيت بزاف ديال السيدات هنا عندنا في المغرب عندهم دابا سرطان الثدي وهما ما عارفينش ولا ما كيبغيوش يقلبوا. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تشخصي راسك سرطان الثدي، كيفاش تقلبي البزوله ديالك. غادي نوريك شنو هما الاعراض ديال سرطان الثدي، كذلك نتعرفوا على شنو هما العوامل وشنو هما الحوايج اللي كنديروهم في حياتنا اليوميه اللي كيخليو يقدر يجينا سرطان الثدي وحنا ما نعرفوش. كذلك غنهضروا على الوقايه وغادي نهضروا على العلاج. فيديو مهم بزاف، كنتمنى انك تكملي حتى الاخر لانه غيفيدك. ما كنعرفوا ان سرطان الثدي هو اول سرطان اللي تيقتل المراه. ما خصناش نقولوا ان راه العيالات الكبار والنساء اللي كبار في السن هما اللي يقدر يصيبهم سرطان الثدي. ابدا، كاين بنات عندهم 18 سنه جاهم سرطان الثدي. لهذا ضروري خصك تعرفي الطريقه ديال التشخيص اللي تقدري ديريها في الدار بوحديتك باش تخليك تكتشفي واش عندك سرطان ولا لا. كيف ما كنقولوا الكشف بكري بالذهب مشري، والوقايه خير من العلاج. لان الا قلبتي الثدي ديالك ولقيتي سرطان يلاه بادي تيقدر يتعالج غير بالادويه. ما وصلوش الله يسر تحيدي البزوله ديالك ولا قدر الله الوفاه. الاعمار بيد الله، ولكن ضروري خصنا الصحه ديالنا هي الملك ديالنا، هي راس المال ديالنا، خصنا نحافظوا عليها. يعجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا جيم وتشتركوا في القناه وتخليو اي سؤال عندكم في بلاصه التعليق غادي نجاوبكم عليه. اول حاجه غنتعرفوا على شنو هو سرطان الثدي. سرطان الثدي هو النمو ديال الخلايا بواحد الطريقه غير منتظمه غير طبيعيه. الخلايا كتبقى تنمو بواحد السرعه وواحد العشوائيه في البزوله وكتشكل لينا واحد الكتله في الثدي ديالنا، وهنا كنسميوه سرطان الثدي. غادي نشوفوا الاسباب ديال سرطان الثدي او للنساء الاكثر عرضه لسرطان الثدي شكون هما. اول حاجه عندنا الوراثه، يعني السيده الا كانت عائله ماماها ولا باباها كان جاهم سرطان الثدي يقدر حتى يجيها. عامل السن، السيده كل ما تقدمت في السن فوق 40 سنه تقدر يجي سرطان الثدي. موانع الحمل الهرمونيه، كيف ما ديما كنوصيكم ان لا بيلول كاينه ديال الولاده ولي زانجيكطا بالحقنه ما تفوتوش بهم 5 سنين. 5 سنين ونحبسهم وندير شي وسيله اللي ما فيهاش الهرمونات. راه الهرمونات تيقدروا يديروا لنا سرطان الثدي. مزيلات العرق كذلك، دوك لي ديودورون اللي كديروا، دوك لي ستيك اللي كديروا وتتكونوا خارجين من الحمام سخونين والمسامات محلولين وكتجيب ديريكتومون كديروهم على اللحم ديالكم تيكونوا كيف ما قلت المسامات محلولين. ودوك لي ستيك ودوك لي ديودورون تيكون فيهم الالومنيوم. دونك هذاك الالومنيوم اللي كيتراكم في الجسم تيقدر يدير سرطان الثدي. وبزاف ديال النساء تيديروا ديودورون وتيحسوا بحال ديال الولسيس تحت البزوله ديال تحت يدهم قريب البزوله ديالهم. كذلك يقدروا يتعرضوا للتغذيه. كيف ما كنعرفوا دابا ولات التغذيه غير صحيه، ولاو بزاف المعلبات، بزاف المواد الحافظه، تناكلوا في الزنقه بزاف. دونك هنا ردوا بالكم. السمنه، العيالات اللي تيخليو راسهم يزيدوا في الوزن بزاف كذلك ردوا بالهم. البنات اللي تجيهم الدوره الشهريه قبل من 12 سنه حتى هما معرضات لهذا السرطان هذا. النساء اللي تجيهم انقطاع الطمث، يعني لا مينوبوز، ملي تتمشي عليك الدوره في خطره في سن مبكره اقل من 40 سنه، او ملي تتمشي عليك الدوره في سن متاخره فوق مثلا 45 سنه او 50 سنه، هاد النساء معرضات لهذا. السيدات اللي تيتعطلوا في الزواج وتيكون الحمل ديالهم متاخر حتى كيفوتوا 30 سنه عاد تيحملوا اول حمله ليهم، حتى هاد النساء هادو يقدر يجيهم السرطان ديال الثدي. النساء اللي ما عمرهم ما حملوا في حياتهم حتى هما تيكونوا معرضات لهذا السرطان هذا. كذلك السيدات اللي تيشربوا الكحول حتى هما يردوا بالهم من سرطان الثدي. شنو الاسباب؟ دابا غادي ندوزو نشوفوا الاعراض. شنو هما الاعراض ديال هذا السرطان هذا باش نعرف راسي راه كاين سرطان ديال الثدي. تيكونوا على البزوله ديالك على الثدي، يعني اللي كنشوفوهم بالعين مجرده تيكون حمرار في الثدي، تيكون كتله اللي تنقدروا نقيسوها بصبعنا بحال الولسيسه في الثدي، تيقدر يكون بو دورانج، لا بو تتولي بحال ديال الليمونه قاصحه وفيها الحموريه. تقدر البزوله ديالنا تقدر تكبر ولا تصغر، يتغير الحجم ديالها ولا تعوج، ولا المهم الحجم ديال البزوله مقارنه مع البزوله الاخرى كيكون مختلف. وحده تتكون كبيره وحده كتكون صغيره، وحده تتكون طالعه الفوق وحده كتكون هابطه لتحت. هنا تقدر تكون حتى هي اشاره. كذلك الا كان تيهبط من الراس ديال البزوله واحد الماء او لقيح او لا دم، كذلك من بين الاعراض انه يكون الام في الثدي. غادي ندوزو نشوفوا التشخيص وهو اللي مهم في هذه الحلقه هذه. انا علاش درت هذه الحلقه هذه؟ باش نوري للنساء كيفاش يشخصوا سرطان ديال الثدي، كيفاش يقلبوا بزولتهم بوحديتهم في الدار. اولا تيدخلوا للحمام، اللي كتكوني داخله دوشي في الحمام ديالك كتكوني عريانه بطبيعه الحال، نتقابل مع واحد المرايه في الحمام ونبدا نقلب البزوله ديالي. كيفاش غندير نقلبها؟ غنديرها فحال هكا قدام المرايه وغادي نقسمها غير بصبعي هكا وسط النص،
وغنجي نقسم عاوتاني الفوق هكا على النص، يعني غيوليو عندي 4 ديال الكاروات، عندي مربع هنا وعندي مربع هنا وعندي مربع هنا وعندي مربع هنا. وغادي نجي نقلب داخل ديال الصبع ديالي هكا، وغادي نشوف هذا المربع الاول هنا واش كاين شي حاجه، كاين شي كتله، كاين شي ولسيسه، كاين شي حاجه كره، ما كاين والو. غنشوف المربع الثاني واش كاين شي حاجه، ما كاين والو. غنجي لهذا المربع كذلك وغادي نشوف واش كاين شي حاجه كتله، كاين شي كره، كاين شي ولسيسه، ما كاين والو. غنجي كذلك لهنا ونشوف ما كاين والو الحمد لله. هنا بطريقه 5 دقائق قلبت الثدي ديالي ما فيه حتى حاجه. وما نساوش هاد البلاصه كذلك اللي تحت الابطه ديالي حتى هي نمشي نقلبها واش فيها شي حاجه. الحمد لله ما كاين حتى حاجه. ونشوف حتى الحمرار في المرايه، غنشوف واش كاين شي حموريه، واش الثدي ديالي مقاد ما معوش ما هابطش ما طالعش. صافي هذا هو التشخيص سهل جدا. وغادي نجي للراس البزوله ديالي هكا ونورك عليه شويه ونشوف واش غيهبط منه شي ما شي يطيح شي دم. ساهل التشخيص جدا. انا كنأكد على التشخيص لان هنا الا حسيتي بشي حاجه ماشي هي هذيك كتمشي توجهي لسبيطار الحومه اللي حداك. وكل ما كان التشخيص مبكر كل ما كان العلاج سهل جدا. بزاف النساء تيقول لك لا خلي الا كانت شي حاجه ما بغيتش نقلب على كان سرطان غير خليه. راه الا خليتيه غادي توصلي ان البزوله ديالك يقطعوها لك وغادي توصلي تقدري تموتي وتخلي وليداتك وراك. الحاجه الثانيه اللي خصك تعملي ان كل عامين تمشي ديري لا ماموغرافي. لا ماموغرافي كدار في السبيطارات ديال الدوله فابور، حيت بعض المرات تيقدروا ما يكونوش عندنا اعراض نهائيا، ما كنقيسوهم ما كنشوفوهم بعينينا. تيقدر يكون سرطان الداخل تيبان غير بلا ماموغرافي بوحدها. يعني كل عامين ملي نفوت السن ديال 40 سنه كل عامين خصني نمشي ندير لا ماموغرافي. الامر سهل جدا، ما غيكلف منك فلوس، ما غيكلف منك حتى حاجه. الحاجه اللي بغيت نقول لكم عليها ان الا لاحظتوا في المغرب دابا ولا في العالم ما بقيناش كنسمعوا النساء كيحيدوا لهم الثدي ديالهم. قليل وحده مثلا في 10 ديال النساء. علاش؟ حيت ولا عندنا التشخيص، ولينا كنوريو للنساء كيفاش يديروا التشخيص للثدي ديالهم بوحديتهم في الدار. ولاو النساء تبارك الله واعيات كيمشيو يديروا لا ماموغرافي كل عامين. دونك هنا تيقدروا نديتيكتيو داك السرطان في ديك المرحله ديالو الاولى، ما تنوصلوش للمرحله الثالثه ولا الرابعه اللي الله يستر تيكون فيها. كما كتعرفوا السيده الا خلات السرطان وصل لها المرحله الرابعه راه تيقدر ينتشر لها من الثدي ديالها للثدي الاخر الجسم ديالها كامل، وبالتالي ما بقى ما يتعالج. الوغ شنو الحمايه الا بغيتي تحمي راسك من هذا السرطان هذا؟ اول حاجه خص تقادي نظام الاكل ديالك، تاكلي اكل صحي طبيعي. السمنه نقصي من الوزن ديالك. لا بيلول موانع الحمل الهرمونيه الكينا ولي زانجيكتابل نقصي منهم، ما تفوتيش بهم 5 سنين. دوك لي ديودورون داكشي نقصوا منهم وحاولوا تاخذوا لي ديودورون اللي ما فيهمش الالومنيوم، وحاولوا كاع ديروا شي حاجه طبيعيه باش تبقى فيك ريحه زوينه. وكذلك الا قديتوا ديروا الرياضه ولا لا ناتاسيون ولا شي اكتيفيتي غادي يكون احسن للحمايه ديال الصحه ديالكم. كيف ما نهضروا على العلاج، كيف ما قلت لكم العلاج راه تيكون العلاج بالدرجات. الا مشيتي الا كانت مرحله اولى تيكون العلاج بالادويه، تيكون العلاج بلا شيميوثيرابي بلا راديوثيرابي، على حساب. راه واحد الحاجه اللي نشيرها، راه الشيميوثيرابي ما كيطيحش الشعر. واحد بعض الادويه اللي تيداروا داك لا شيميو هما اللي تيقدروا يطيحوا الشعر، ومن بعد تترجع ليك الصحه ديالك كيف ما كانت من قبل. تتكون ديك لابلاسيون ديال داك الولسيسه ولا داك الورم تيتحيد. كاينه العلاج اللي تنحيدوا فيه البزوله كامله. دونك تنتمنى ان شاء الله ديروا تشخيص مبكر. حنا ما بغيناش نوصلوا نهائيا للعلاج، حنا بغينا نبقاو واقفين في الوقايه والتشخيص. هنا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم في هذه الحلقه هذه. كنتمنى منكم ديروا التشخيص في ديوركم. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، وكنقول الله يشافي جميع مرضى المسلمين يا رب. ان شاء الله الله يشافيكم ويعافيكم وما توصلوش نهائيا لهذا الموضوع اللي هضرنا عليه اليوم اللي هو سرطان الثدي. كنقول لكم الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا جمال الفيديو وما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد.